ما نقدروش نعرفوا هل اللبسه هي اللي تعبر على الشخصية تاع الواحد، mais في نفس الوقت رانا لقينا الشاب. الله يسلمك عزيز. الله يسلمك. واش رايك في الهضرة هذه تاع يلي مزوق من برا شوف حالك من الداخل؟ انا دوك ما نعرفكش، بصح دوك ما على باليش على اللبسه هذه، انا عجبتني بها. الله يسلمك يا شحال في عزيز. عمرك؟ 38 سنة. وراك داير الشمله. هذه درتها. القشطه. القشطه هذه درتها مولا 17 سنة. ما نحيتهاش؟ والله ما نحيتها نهار. وتروح بها للجزائر؟ نخرج حتى الخارج. بها؟ ايوا، حجيت بها وخرجت بها وخرجت للخارج بها. دوك هذه هي الاصالة تاعنا حنا، دوك لقيت انا جدودنا يديروها نديروها حنا. دوك كيشوفوك حنا كيشوفوك بالعمامه اللي ما يعرفش قيمتها يحسوك باللي براوي، ما عندها ما تعرفش الدنيا، زعما جاي من برا. كي يشوفوني هكاك يبدا يضحكوا، وكان اللي يدور راسه، وكي تخرج برا يشوفوك سيارة فاخمه وراكب مليح، ومن بعد يعرف قيمتك تشكون. نخدم البطاطا، نخدم الشجره، نخدم التشينه، نخدم الخوخ، نخدم البقري. العام من ذاك عرق، عرق ونص، زوج، إيه على حسب. ومن ذاك تخلي من ذاك تخلي حتى هذوك الفلاحة.